السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة شيوات إيمان كورتريك لعشاق الحامض. اليوم غنحضروا طرطات الحامض اللي كتجي رائعة ولذيذة بزاف. ندوزو للمقادير. غنحتاجو 250 غرام دقيق، 95 غرام السكر الثقيل، 150 غرام الزبدة، قبصة ملح، بيضة. ندوزو لطريقة التحضير على بركة الله. ناخد دقيق نوضعه في الإناء اللي نشتغل فيه، نضيف له السكر الثقيل ثم الملح، نحرك جميع المكونات جيدا، ثم نضيف الزبدة، نجمعها جيدا حتى يرجع لنا الخليط مرمل. من بعد ما رجع الخليط مرمل نضيف بيضة، ثم نجمع العجين. من بعد ما جمعت العجين كتجي على هذا الشكل ندخلها للثلاجة ترتاح 10 دقائق. من بعد ما ارتاحت العجين ناخد ورق الطبخ ونرش عليه الدقيق، ثم نوضع فيه العجين، ثم نوضع فوقها ورق طبخ آخر، ثم نسرح العجين جيدا. من بعد ما سرحت العجين ناخد المول اللي سبق لي دهنته بالزبدة والدقيق، ثم نوضع فيه العجين، نقادها جيدا، ثم ناخد السكين ونحيد الزوائد ديال العجين، ثم ناخد الشوكة ونثقبها جيدا. من بعد ما كملت ندخل العجين للفرن على درجة الحرارة 160، نطيبها 10 دقائق فقط. ندوزو للكريمة. غنحتاجو علبة الحليب محلل مركز، 3 صفار البيض، نصف كأس عصير حامض. ناخد الحليب محلل مركز نوضعه في الإناء اللي نشتغل فيه، نضيف له صفار البيض، نطرب الخليط جيدا، ثم نضيف العصير الحامض،
ثم نضرب الخليط جيدا حتى تجانس جميع المكونات. الكريمة كتجي على هاد الشكل. من بعد ما طابت العجين كتجي على هاد الشكل، ثم ناخذ الكريمة نضيفها لها، ثم نقادها جيدا، ثم ندخلها الفرن على درجة الحرارة 180، مدة طهي 10 دقائق فقط. من بعد ما طابت لاطرت ديالنا كتجي على هاد الشكل، ندوزو نزينوها. عندي الحامض، ثم وريدات بالسكر، ثم الكريم شونتيي، ثم عقيق الحلويات. ناخد الحامض نوضعه في لاطرت، ثم ناخد الكريمة ونزين بيها، والتزيين حسب الرغبة واللي متوفر عندكم في المنزل. ثم ناخد الوريدات ونزين بيهم، ثم العقيق ديال الحلويات، لاطرت ديالنا من بعد ما زينتها كتجي على هاد الشكل، كتجي رائعة ولذيذة بزاف. كنتمنى هاد الفيديو ينال اعجابكم وتبارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء، وما تنسوش تشتركوا في القناة، وشكرا لكم والى اللقاء.